السلام عليكم، مرحبا بكم في سلسلة عصافير بحجر واحد الخاصة بالأعداد العقدية. كنا وصلنا للتمرين 13 ل 20 اللي خاص بكونكور ديال طب ميديسين غابة 2014. دونك بروميير كيسيون ريبوندر باغ فري او فون. قبل ذلك عندنا لي دوني، جوج ديال لي دوني. عندنا واحد العدد عقدي زد كيتكتب بهذا الشكل و تي كيتكتب بهذا الشكل. الكيسيون الاولى كيقول لك لا كان تي على بويسونس ان appartient à un réel, alors راه 4 alors n multiple de 4 نكتب هنا 4 divise n même chose. donc première chose داك التيرس نكتبو بواحد الفورم جونتي شويه. شنو هاد تي هو 1 moins i sur racine de 2. هاد a moins i خصنا هاد 1 sur racine de 2 نخليوها ابار، وهاد a moins i خصنا نكتبو كتابه مثلثيه. دونك هو الموديل ديال a moins i عامل دونك واحد على الموديل ديال ا موان اي هو غاسين دو 2 موان اي في 1 سور غاسين دو 2. دونك تلاحظوا هنا غاسين دو 2 غتمشي مع الغاسين دو 2، غتبقى هي واحد هادي نكتبوها هي غاسين دو 2 سيغ 2 موان اي غاسين دو 2 سيغ 2. هادي شي حاجه معروفه، هي الكوسين ديال بي سيغ 4. بويسك هنا عندنا هاد الموان يعني راه كونجيغي ديال اللي عندها لارغيمون ديال بي سور 4، سكيدون هو ليكسبونسي ديال موان اي بي سور 4. دونك هاد التيكست كتبناه كتابه مزيانه. لا سويت نمشيو ل تي على بويسونس ان. تي على بويسونس ان هي ليكسبونسي ديال موان اي بي سور 4، كلشي على بويسونس ان. موان فرك كيقول لك هود هذيك ان ما كاينش مشكل. دونك شنو هذه الكتابه ديالها؟ هي الكوس موان بي سور 4 بليس اي سين ديال موان ان بي سور 4. شنو معنيت؟ بان تي على بويسونس ان ابارتيان ا ار راه ايكيفالون بان ليماجينير ديال تي على بويسونس ان كيساوي 0. شنو ليماجينير هنا؟ هو السين ديال موان ان بي سور 4 تساوي 0. ولا خرجنا هذيك الموا تمشي هي موان السين ديال ان بي سور 4 كتساوي 0. هنا نحلو معادله مثلثيه فكاس السينيس ديال شي زاويه كيساوي الفا، الا كان كيساوي اما 0 بي كيبقى يلعب، يعني غتكون هنايا ان بي سور 4 راه هي واحد 0 زائد كابي، ولا ممكن نقولوا بترديد بي واخا. دونك هنايا افيك كا بارتينا زد غتمشي بي مع بي تلقى ان سور 4 كتساوي كا، يعني ان كيساوي 4 كا، يعني ان راه ملتيبل ديال 4. دونك هاد الكيسيون الاولى راها تري فري. الكيسيون الثانيه هو قال لك لارغيمون. ممكن تقسم لي شي ورقه نحتاجها نقسمها بلا. دونك قال لك لارغيمون ديال كيسيون 2 بان لارغيمون ديال زد على بويسونس 2 سيغ تي او كاري راه يقايس بي سيغ 12 ترديد دو بي. دونك هاد لارغيمون شنو لارغيمون؟ لارغيمون ديال زد او كاري موان سيغ تي سيغ 2 هو لارغيمون ديال الفوق ناقص لتحت، ياك؟ هادو لي بروبريتي ديال لارغيمون ترديد دو بي. هاديك البويسونس كتهبط سون بروبليم. دونك هنا موان 3 تي على بويسونس 3. دونك موان 3 لارغيمون دو تي ترديد دو بي. لارغيمون ديال زد راه عندنا في لي دوني زد هو جوج طاطا. دونك هي جوج بي سيغ 3 هي 4 بي سيغ 3. وهنا ديروا اتونسيون موان 3 في لارغيمون ديال تي راه هو موان بي سيغ 4. هنا بزاف كيمشي. دونك غتولي هي 4 بي سيغ 3 زائد 3 بي سيغ 4 ترديد دو بي. نوحدو المقام. المقام هو 12 غتبقى 16 زائد 9 بي اللي هي 25 بي سيغ 12 ديماد موديلو دو بي. دونك 25 ماشي هي 24 بي على 12 زائد بي سيغ 12 ترديد دو بي. بويسك هادي غتعطي دو بي، دونك راه تمشي مع ديك تبقى تقايس كامله يمشي بيقايس. هي بي سيغ 12 موديلو دو بي، يعني تا لا كيسيون الثانيه حتى هي راه تري فري. الكيسيون 3
ميم شوز. واش الغيال ديال زد على بويسونس 10 كيساوي موان نو راه ما كيبانش، خاصها تجي موان 29. دونك شنو هي زد على بويسونس 10؟ زد على بويسونس 10 شنو هي جوج ليكسبونسيال اي دو بي سيغ 3 كلشي على بويسونس 10. غتبقى هي 2 على بويسونس 10 والشي الاخر موافر تولي 20 بي سيغ 3 و 20 بي سيغ 3 هي 2 على بويسونس 10 هي 18 زائد جوج هي 6 بي زائد 2 بي سيغ 3. دونك هادي شنو عطينا 2 على بويسونس 10 ليكسبونسيون ديال سي بي داكشي ديال البويسونس 2 بي سيغ 3. هادي ملي كيكون عندنا 2 بي سي بي 0 ديما كتعطي واحد، صافي عقلوا عليها مزيان. كان 1 5 كتعطي موان زا. دونك هادشي شنو يبقى هي 2 على بويسونس 10 ليكسبونسيال. دونك هادشي ملي غتكتبو بالكوس السين شنو يعطينا بان الغيال ديال زد على بويسونس 10 هو 2 على بويسونس 10 في الكوسينيس ديال 2 بي سيغ 3. والكوسينيس ديال 2 بي سيغ 3 راه معروف هو ناقص 1 على 2. دونك هادشي يعطينا هي ناقص 2 على بويسونس 9 يعني 3 راها فو. هما داروا هاد ناقص 29 باش بحال اللي كيبان واحد التشابه. دونك غنمشيو غابيدمون لكيستيون 3. هو نحسبو هاد لي تيرم هذا الا شديتي 1 بلس تي بلس تا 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 حتى تي على بويسونس 8 كتساوي 1. هنا كتبان بحال سويت جيومتريك ولا ايدونتيتي روماركابل. هادي شنو كتساوي هي 1 ناقص تي على بويسونس 9 على 1 موان تي ياك. دونك هاد ليكسبرسيون تنسميه الفا. مازال ما عرفتوش بان كيساوي 1، عاد نحسبو. دونك هادي شنو هي تي على بويسونس 9؟ تي على بويسونس 9 هي شنو قلنا تي قلنا هي ليكسبونسيال ديال موان اي بي سور 4 ونديرو لها 9 بموافرة تهبط 9 بي سور 4 اي. شنو هي 9 بي سور 4؟ ماشي هي 8 بي سور 4 اي ناقص بي سور 4 اي. هذيك 8 دونك هي هكذا بي سور 4 اي. هادو قلنا ديما 2 بي 4 بي كيعطيو واحد ما كيأثروش. دونك غتبقى هي ليكسبونسيال ديال موان بي سور 4 اي وهذا هو نفسه هو التينيت. دونك غتولي هذيك الفا كتساوي هي 1 سور تي على 1 موان تي و تي راه ديفيرون دو 1 راه باينه. دونك غنختازلو. دونك هادشي كيساوي 1 يعني ال 4 راه تري فغي. فوالا دونك غنكونو سالينا هاد التمرين في سلسلة عصافير بحجر واحد. موعدين التمرين الموالي وكونوا بصحة جيدة وعواشا مبروكة وتبارك الله عليكم. ما تنساوش تدعموا القناة بابوني واشتراك وتفعيل الجرس، واللي عنده شي سؤال ولا تعليق مرحبا به.